أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إنه كان توابا वास्तगफिरहु। वक़फ़ की कौन सी निशानी है इधर? तो अब हम इनको इकट्ठा करते हैं और फिर पढ़ेंगे वास्तगफिरहु। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वास्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم.